اذا غنمشيو للسؤال الثالث. غنبينوا ان الليميت الاولى كتساوي بلس لانفيني، وغنبينوا ان الليميت الثانيه كتساوي بلس لانفيني، وغنعطيو التاويلات. اوكي، اذا غنبداو بالنهايه الاولى. عندي الليميت اكس يؤول الى ناقص جوج على اليمين ديال اف دو اكس ناقص أو زائد واحد على اكس زائد اثنان. ملاحظة، راه هاد القضية ولا هاد الليميت هادي راه بحال إلا عطاونا ودروس الاشتقاق في النقطة ناقص اثنان. علاش؟ حيت إلا حسبنا الصورة ديال ناقص اثنان كتعطينا واحد ناقص واحد. اوكي، ناقص مع ناقص كتعطيني زائد. نفس الشيء بالنسبة لنا، يعني اكس ناقص اثنان. دونك هاد القضية هادي التأويل ديالها يتعلق بالاشتقاق. غنحسبوها ونشوفوا شحال كتساوي. دونك هادي كتساوي دائما ليميت اكس يؤول الى ناقص جوج بلس اف دو اكس. غنعوضها بالتعبير ديالها اللي هو جوج دان اثنان ناقص جذر مربع أربعة ناقص اكس أس اثنان زائد هاد واحد على اكس زائد اثنان. اوكي، اذا عوضت اف دو اكس بالتعبير ديالها فقط. دونك دابا غنوحد المقامات في البسط. هاد التعبير اللي كاين في البسط غنوحد المقامات. اكس في واحد كيعطيني اكس، يعني المقام الموحد كيعطيني اكس. دونك الليميت دائما ناقص اثنان. قلنا المقام الموحد هو اكس جوج ناقص جذر مربع أربعة ناقص اكس أس اثنان زائد اكس. علاش؟ حيت هاد اكس هذا ضربته في واحد، توحيد المقام، على اكس زائد اثنان تساوي. غنديرو عاوتاني ديك القضيه اللي قلت لكم ياك، ا على بي الكل على سي كتساوي ا على بي في سي. دونك هاد اكس هذا غينزل لهاد المقام وغنضربوه في اكس زائد جوج. اذا الليميت اولا غنديرو المقلوب بحال بحال. دونك كتعطيني اكس عامل ل اكس زائد جوج. الفوق غيبقى ليا جوج زائد اكس ناقص جذر مربع أربعة ناقص اكس أس اثنان. إذا غنجي لهنا ليميت اكس يؤول إلى ناقص جوج بلس. هنا غنفرق عليهم المقام. جوج زائد اكس غنقسمها على هذا المقام، وهذا الجذر غنقسموه على المقام فقط. إذا جوج زائد اكس مقسوم على اكس عامل اكس زائد جوج ناقص، عندي واحد ناقص هنا، جذر مربع أربعة ناقص اكس أس اثنان مقسوم على اكس زائد اثنان. إذا غنقاد هاد العجبالة دائما ناقص اثنان بلس هادي كتعطيني واحد على اكس. إلا درنا الاختزال كتعطيني واحد على اكس. بالنسبة لهادي راه يمكن ليا ندير الجذر. اوكي، غندير الجذر وندير أس اثنان بحال إلا ما زدنا والو، يعني غندير ناقص جذر مربع هاد اكس زائد جوج غنلبسها الجذر وغنلبس أس اثنان وغندير أس اثنان بحال إلا ما زدنا والو. دونك اكس جذر مربع اكس زائد واحد أولا زائد اثنان أس اثنان، يعني هاد التعبير مرفوع بأس اثنان ناقص جوج بلس دائما واحد على اكس ناقص واحد على اكس. هادو عندهم نفس الجذر، يعني غنحد واحد الجذر. بالنسبة للأربعة ناقص اكس أس اثنان راه هي متطابقة هامة ثالثة، يعني جوج أس اثنان ناقص اكس أس اثنان اللي كتعطيني جوج ناقص اكس
عامل لي جوج زائد إكس. بالنسبة للمقام إكس زائد جوج راه مرفوع بالأس، إكس زائد اثنان أس اثنان تساوي دائما واحد على إكس. هنا غنختزل جوج زائد إكس، جوج زائد إكس غنختزل بواحد جوج زائد إكس في المقام، غيبقى ليا جذر مربع إكس ناقص إكس على إكس زائد اثنان. إذا دابا غندير التعويض المباشر، ونشوف شحال كتعطيني النتيجة. ياك غنكتب النتيجة هنا حيت ما عنديش البلاصة. إذا واحد على ناقص جوج كتعطيني ناقص واحد على جوج، تعويض باش تكون الأمور باينة. ياك دونك هادي واحد على ناقص جوج مع هاد ناقص كتولي واحد على جوج. هاهي واحد زائد واحد على جوج، حيت ناقص مع ناقص كيمشي. بالنسبة للجذر، الداخل ديال الجذر هادشي غير باش نعرفو كيفاش حسبنا. جوج ناقص جوج كتعطيني ربعة، حيت ناقص مع ناقص كتعطيني جوج، جوج زائد جوج كتعطيني ربعة. بالنسبة للمقام كيعطيني صفر، صفر بلس. اوكي الا شفنا اليمين ديال سميتو ديال هاد التعبير هذا، الا درنا ليه جدول الاشاره اليمين غنلقاو بلس، يعني صفر بلس. دونك 4 على صفر بلس راه كتعطيني بلس لانفيني، بلس لانفيني في واحد على جوج كتعطيني بلس لانفيني، بلس لانفيني ناقص عدد ولا زائد عدد ما كيهمناش. دونك هاد النتيجه هادي كتساوي بلس لانفيني. انت في الورقه راه غتكتب ليه لان هاد التعبير كيساوي بلس لانفيني، ولان هذه كتساوي واحد ناقص واحد على جوج، وهكذا. اوكي دونك انت غتكتب هاد الامور هذه في الورقه. اذا غنمسح وغنديرو التاويل. اذا فعلا راه لقينا في هاد الليميت هذه بلس لانفيني. دونك عندنا جوج تأويل. ياك عندنا جوج تأويل. التأويل الأول لقينا في داك التعبير لانفيني، يعني أن اف غير قابلة للاشتقاق في يمين العدد ناقص اثنان، مثلا اكس صفر ناقص اثنان، حيت كنهضروا على الاشتقاق على اليمين ناقص جوج بلس. هذا هو التأويل الأول. التأويل الثاني سي اف يقبل نصف مماس موجه نحو الأعلى. علاش قلت موجه نحو الأعلى؟ حيت حسبنا الليميت في اليمين، ياك قلنا الليميت على اليمين ولقينا بلس لانفيني. هاد الطريقه ديال باش نعرفوا واش موجه نحو الاعلى ولا الاسفل، كناخذوا هاد الاشاره اللي عندي هنا كنضربها في هاد الاشاره ديال لانفيني. دونك بلس في بلس كتعطيني بلس، يعني بلس راه كتعني الاعلى. الا عطاتني موان يعني موجه نحو الاسفل. اذا هادو هما جوج تاويل. اذا غنمشيو للسؤال الموالي، غنمسح السبوره غنمشيو للتتمه ديال السؤال. نفس السؤال الثالث، التتمه ديال السؤال غنحسبوا الليميت على يسار العدد اثنان، يعني جوج ناقص ديال اف دو اكس ناقص واحد على اكس ناقص جوج. اذا نفس الشيء بحال الا عطاونا ادرس الاشتقاق في النقطه اثنان او لا في يسار اثنان. اذا خصنا نبين ان هاد الليميت هادي تساوي بلس لانفيني حسب المعطيات. غنعوض عاوتاني هاد اف دو اكس دائما ليميت جوج موان، غنعوض اف دو اكس بالتعبير ديالها اللي هو جوج ناقص جذر مربع 4 ناقص اكس أس 2 ناقص واحد، هاد واحد على اكس
ناقص 2 تساوي نفس الشيء. غنوحد عاوتاني المقامات في البسط نفس الطريقة، نفس السيستيم، نفس النظام. دونك غنوحد المقامات، هذه دابا راه معروفة ياك. دونك جوج ناقص جذر مربع اكس اس 2 ناقص اكس. هاد اكس ضربتو في واحد كيعطيني اكس ناقص جوج تساوي الليميت. دابا شنو غندير عاوتاني ديك القضيه ديال ا على بي الكل على سي، يعني هاد اكس هذا غنزلو المقام، غتولي النهايه اكس عامل ل اكس ناقص جوج. الفوق غيبقى ليا هاد ناقص اكس غنجيب وحده اثنان، يعني غتولي اكس اولا اثنان ناقص اكس ناقص جذر مربع 4 ناقص اكس اس 2. غنفرق عليهم المقام، هاد جوج ناقص اكس غنقسمها على المقام، وهادي غنقسمها على المقام. اذا جوج ناقص اكس على اكس ناقص جذر مربع 4 على اكس جوج. الامور واضحه ياك، ولكن غنديرو هنا واحد القضيه باش ما نلقاوش ناقص لا نهايه داخل الجذر المربع ياك، ما نلقاوش ناقص لا نهايه داخل الجذر المربع. الا درنا نفس الطريقه اللي درنا في الليميت الاولى، يعني غنلبسو لهذا الجذر وغندير اس 2. اول حاجه غنقلب هادو ياك، غنضرب في ناقص باش تقلب هاد الترتيب، غتولي جوج ناقص اكس غنضرب في ناقص اولا غنعمل بناقص. اذا غنكتبها هنا نيت باش تكون الامور واضحه. نفس الشيء بالنسبه لهنا ياك، باش نختزل خصني نضرب هنا في ناقص اولا نعمل بناقص. دونك اذا من الاحسن نكتبها لتحت باش هنا غنعمل بناقص. الا عملت بناقص راه غيتقلب الترتيب، يعني اكس ناقص جوج. الا نشرنا هاد ناقص راه غتعطيني نفس القضيه، يعني ناقص اكس زائد جوج نفس عامل لي اكس ناقص 2. نفس الشيء بالنسبه لنا غنعمل بناقص. الا عملت بناقص مع هاد ناقص هادي كتولي زائد، ها هي، وغيتقلب الترتيب جوج ناقص اكس. بالنسبه للجذر راه كيبقى كما هو صافي. واش مفهوم؟ غير عملت هنا بناقص مع هاد ناقص كتعطيني زائد، هنا عملت بناقص راه كيتقلب الترتيب باش ندير الاختزال. دونك الليميت كتساوي هادي غتمشي مع هادي، غيبقى لي ناقص واحد على اكس زائد بالنسبه لهادي جوج ناقص اكس غنلبسها الجذر و اس 2 بحال الا ما زدنا والو كما درنا في الاول. دونك الا لبسنا لهم الجذر و اس 2 راه يكون عندهم نفس الجذر. هاد اكس هادي غتكون خارج الجذر. دونك هنا غتولي 4 ناقص اكس اس 2 على 2 ناقص اكس اس 2. إذا تساوي دائما ناقص واحد على اكس زائد واحد على اكس. هذه متطابقة هامة ثالثة اللي هي جوج ناقص اكس عامل لي جوج زائد اكس على جوج ناقص اكس. غنختزل بواحد جوج ناقص اكس وغتبقى لي الليميت. دونك ناقص واحد على اكس زائد واحد على اكس. هنا غيبقى لي جذر مربع، هادي غتمشي مع هادي غتبقى لي جوج زائد اكس على جوج ناقص اكس.
اذا غنمسح السبوره الفوق باش ندير التتمه. اذا لقينا واحد على ناقص واحد على اكس زائد واحد على اكس جذر مربع 2 زائد اكس على جوج ناقص اكس. اذا غنمسح لتحت هادشي اللي لقينا في الاخر. غنديرو التعويض المباشر. اوكي، غنديرو التعويض المباشر. اذا ناقص واحد على جوج يعني عوضت اكس بجوج كتعطيني ناقص واحد على جوج زائد واحد على جوج جذر مربع هنا كتعطيني 4 ولتحت صفر. ولكن غنشوف واش صفر موالي ولا صفر بلس. غناخدو هاد التعبير هذا غنحلوه على شكل معادله، يعني جدول الاشارات. جوج ناقص اكس فين كتنعدم هادي؟ كتنعدم في 2. اشاره ا على اليمين، العكس على اليسار. فين هو اليسار ديال 2؟ هو هذا ناقص اليمين هو هذا. حنا كيهمنا اليسار، اليسار ديال 2. اشنو عندي؟ اش من اشاره عندي في اليسار ديال 2؟ عندي زائد، يعني غتولي صفر بلس. دونك 4 على صفر بلس راه كتعطيني بلس لانفيني. بلس لانفيني في واحد على جوج راه بلس لانفيني. بلس لانفيني زائد عدد ولا ناقص عدد ما كيهمناش. دونك هذه كتساوي بلس لانفيني. اذا حنا بينا ان الليميت كتساوي بلس لانفيني. انت غتبين لي عاوتاني لان هذه كتساوي بلس لانفيني وهذه كتساوي مثلا هذه ناقص واحد على جوج، هذه واحد على جوج، اذا تساوي بلس لانفيني. غنكتبوا جوج تأويل هندسيه. التأويل الاول اف غير قابله للاشتقاق في يسار اكس صفر يساوي 2، يعني يسار النقطة 2. التأويل الثاني سي اف يقبل نصف مماس موجه نحو، غنشوف واش نحو الأعلى ولا نحو الأسفل. إذا عندي هاد ناقص هادي زائد كتعطيني ناقص يعني نحو الأسفل. إذا هذه هي الطريقة ديال الإجابة على السؤال الثالث، وغنمشيو للسؤال الموالي.